السلام عليكم. فيديو جديد في معرض جديد اللي تنظم في قاعة ديال الأدارسة اللي كاينة في ساحة الهديم مقابلة المعلمة التاريخية باب منصور. هذا المعرض هذا حضور الجميلة نور لايف اللي تكبدات عناء السفر من مدينتها حتى المكناس في هاد الحرارة وفي هاد الأجواء الساخنة اللي كاينة في مكناس. ما نقول لكم شحال عندنا ديال الحرارة في مكناس، وجلسات مسكينة معنا النهار كامل وضربات التمارة بزاف. كنشكرها بزاف بزاف من هذا المنبر. ودابا غادي نخليكم مع الأجواء ديال النهار الأول ديال المعرض. كنتمنى يعجبوكم هاد الأجواء.